الحقن العلاجية، سواء كانت جلدية أو عضلية أو وريدية، الإبر. فهذه الإبر، الحقن العلاجية، هي حقن فيها مواد علاجية ومواد طعام وشراب يأخذها الإنسان، لكن نريد أن نفصل فيها. فنأتي الآن إلى ما يأخذه الإنسان في العضل، ونأتي إلى ما يأخذه الإنسان في الوريد. ففي العادة أن الإنسان إذا أخذ حقنة في العضل فإنها ليست طعاما ولا شرابا، ولا تنفذ إلى المعدة ولا تصل إلى الدم، لأنها جاءت في العضل. جاءت في العضل، ولذلك الأطباء يضعونها فين؟ في المكان الذي ليس فيه دم. الحقن هذه يضعونها في المكان الذي فيه دم، فإذا خرج عليه دم مباشرة ما يعطي هذه الحقنة في العضل، لأنها ستسبب له أمراض. إنما يضعها في المكان الذي ليس فيه دم في العضل. فهذه لا تفطر، سواء أخذها في اليد في العضد، أو أخذها في الورك أو في الفخذ أو في أي مكان. هذه بالنسبة للحقن العامة اللي في العضل. قد يأخذ حقن في الوريد لكنها علاج محض، ليس طعاما ولا شراب ولا فيه ما يغذي، يعني يأخذ علاج مركز في الوريد. فالذي يظهر أن هذا ليس طعاما ولا شرابا، ولا في معنى الطعام والشراب، فلا يفطر به. إذن هذه هي تفصيل هذه الحقنة، وهي النازلة التاسعة. هي حقن علاجية، وسواء يأخذ الإنسان تحت الجلد أو يأخذها في العضل أو يأخذها في الوريد. وإلى هذا ذهب مجمع الفقه الإسلامي بأنها لا تفطر.